السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي متابعين قناة الرياضيات، معي من عبد الله. وسؤال أولمبيات الرياضيات: أوجد قيمة x y في المعادلات التالية. المعادلة الأولى عند x زائد y بتساوي 4. المعادلة الثانية x y بتساوي 16. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة يشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد، والباحث على أسئلة أولمبيات الرياضيات يجدها في قائمة تشغيل في قائمة بعنوان أولمبيات الرياضيات. نبدأ الفكرة والطريقة. طبعا هنا ده هتكون المعادلة رقم 1، وهنا المعادلة رقم 2. هنبدأ من المعادلة رقم 1. عندك هنا إن الإكس زائد واي بتساوي 4، فممكن نقول إن الواي بتساوي 4 ناقص الإكس. ومن المعادلة رقم 2 هنبتدي إن احنا نعوض عن قيمة الواي. يعني انت عندك المعادلة رقم 2 كما نرى أمامنا، يبقى إكس مضروبة في الواي اللي هي 4 ناقص الإكس بتساوي 16. فبالتالي 4 هنا 4 إكس ناقص إكس تربيع بتساوي 16. هنبتدي ان احنا ندخل ال16 في الداخل، وفي نفس الوقت نخلي الاكس تيجي في البداية. الاكس تربيع هتيجي باشارتها طبعا، يبقى سالب اكس تربيع زائد 4 اكس، ودي تخش جوه هنا تبقى بإشارة سالبة. سالب 16 بتساوي طبعا هنا الصفر. فهبتدي ان انا هقسم على كام؟ هقسم على سالب 1 عشان اتخلص من الإشارة السالبة اللي جنب الاكس تربيع. يبقى اكس تربيع اهي، ودي طبعا تتغير إشارتها تبقى سالب 4 اكس، ودي أيضا تتغير إشارتها لأن تقاسم على سالب 1. يبقى دي 16 بتساوي هنا ايه؟ صفر. فبالتالي هنا لو هشتغل بقانون المميز العام اللي كان بيقول لي ان الاكس بتساوي هنا معايا سالب البي موجب او سالب الجذر التربيعي لبي تربيع ناقص 4 اي سي على 2 اي. طبعا احنا عارفين هنا ده هنا A و B وهنا C. فهيبتدي الاكس هنا هتساوي هنا سالب البي، يعني سالب 4 موجب أو سالب الجذر التربيعي لسالب 4 الكل هنا تربيع ناقص 4 مضروبة في كام؟ مضروبة في المعامل ال A اللي هو 1، والسي 16 مضروبة في 16 على 2 في كام؟ 2 في 1. فبالتالي دي هتساوي، يبقى الإكس هنا هتساوي سالب في سالب يبقى موجب 4 موجب أو سالب جذر التربيعي لمين هنا؟ 16. 16 ناقص كام؟ لما نضرب هنا دي طبعا الأربعة في 16 هيكون وفي إشارة سالبة في البداية هتكون معانا سالب 64 على طبعا إيه؟ على الاتنين. يعني دي الإكس هتساوي هنا 4 موجب أو سالب، نطرح هنا هيكون سالب الجذر سالب كام؟ 8 وإيه؟ و40 أسفل الجذر طبعا على الاتنين. وبالتالي هيكون معانا الاكس هنا الاكس 1 طبعا واتنين، لان طبعا هنا هتكون الاكس الاولى والاكس التانية هتكون بتساوي معانا هنا. ناخد دي هنا 4 اهي موجب او سالب هنا اسفل الجذر سالب 1 مضروبة في ال16 مضروبة في جذر ايه؟ 3. هنا عندك على كام؟ على الاتنين. فدي بتساوي معانا هنا ادي الاربعة موجب او سالب هنا جذر 16 باربعة طبعا، وهنا جذر سالب 1 يعني اي، وهنا الجذر ايه؟ 3 على كام؟ على الاتنين. طيب يبقى دي بتساوي كام؟ بتساوي هنا الاربعة على الاتنين، يعني يكون الناتج 2 موجب او سالب ادي 2، لان 4 برضو على الاتنين 2. هنا اي جذر كام؟ جذر 3. طيب فبالتالي هيكون معانا هنا، واحنا نعلم طبعا ان الواي كانت بتساوي كام؟ 4 ناقص ايه؟ ناقص الاكس. فعندك هنا الاكس 1، الاكس 1 عندنا من هنا هيكون 2 زائد 2 اي جذر كام؟ جذر 3. طب والاكس 2؟ الاكس 2 هيكون 2 ناقص 2 اي جذر كام؟ جذر 3.
طيب عايزين نوجد الواي واحد. هنوجد الواي واحد يبقى بنعوض هنا عن قيمة الإكس بالإكس اللي موجودة معايا دي. يبقى هنا هيكون معاك 4 ناقص الإكس كام قيمتها أهي 2 زائد 2 أي جذر كام؟ جذر 3. يعني الواي واحد هتساوي ادي ال4 ناقص 2 وسالب هنا في موجب، يبقى هنا سالب 2 اي جذر كام؟ جذر 3. يعني الواي واحد بتساوي 2 ناقص 2 اي جذر كام؟ جذر 3. وهذه هي قيمة واي 1. يبقى هنا اكس 1 وهنا واي 1. وطبعا هتحقق من الكلام ده، تابعني عشان انا هتحقق لك واثبت لك من خلال المعادلات المعطاة ان الشغل ان شاء الله تمام صحيح 100%. طيب عندك هنا الواي 2 بتساوي هنا الواي 2 هيكون ازاي؟ ادي الاربعة اهي ناقص قيمة الاكس اللي هي دي 2 ناقص 2 اي جذر كام؟ جذر 3. فبالتالي الواي 2 بتساوي هنا الاربعة ناقص 2 موجب 2 اي جذر 3. يعني اذا الواي 2 دي بتساوي 4 ناقص 2 يكون الناتج 2 زائد 2 اي جذر كام؟ جذر 3. هذه هي قيمة مين؟ واي 2. وطبعا اكس 2 اهي. طب اتحقق لي من الكلام ده من فضلك عشان نعرف بقى ايه الشغل بتاعنا ده صحيح ام لا. هنبتدي نشوف التحقق اهو. هنعمل عملية تحقق مع بعض ونشوف المعادلتين اللي كانوا جايين لي. المعادلة الأولى كانت x زائد الواي بتساوي 4، ده أول معادلة. والمعادلة التانية x y بتساوي 16. طيب هنبتدي إن احنا هنا مع بعض بنتحقق. طبعا أدي الإكس زائد الواي بتساوي كام؟ بتساوي الأربعة. طيب أنا عندي الإكس بكام؟ خلينا هنا بنتحقق من الإكس 1. إكس 2 أهي 2 زائد 2 تاني اي 2 اي جذر كام؟ جذر 3 اهي زائد قيمة الواي اهي 2 زائد يبقى 2 ناقص 2 اي جذر كام؟ 3. ده كل ده المفروض بيساوي كام؟ 4. مع الاختصار ده بالموجب وده بالسالب، الاتنين دول راحوا مع بعض يبقى 2 و2 كام؟ 4. 4 بتساوي كام؟ 4. يبقى إذا تحققت المعادلة الأولى 100%، مفيش أي مشكلة. تعال ما نتحقق في المعادلة التانية اللي هي اكس واي بتساوي 16. طيب أنت عندك هنا الاكس واي بتساوي 16. أنت عندك ال A تربيع ناقص ال B تربيع دي بتساوي اللي هي A زائد B مضروبة في A ناقص ال B. يعني هنا معاك 2 زائد 2 اي جذر 3 هنا مضروبة في 2 ناقص 2 اي جذر 3. دي بتساوي طبعا ال16. هنا ده عندك ال A وهنا دي ال B ونفس الشيء ال A وهنا ال B. يعني دي بتساوي معانا 2 تربيع لما نضرب الأقواس دي ناقص هنا معاك 2 اي جذر 3 الكل تربيع. دي هتساوي 2 تربيع يعني 4. 4 ناقص هنا هنربع ما بداخل القوس 4 اي تربيع مضروبة في 3. فبالتالي هنا دي بتساوي الأربعة زائد كام؟ 12 اهي. لأن الأي تربيع ده بواحد طبعا وتلاتة في أربعة ب12. وهنا هيكون معاك 12 يبقى بتساوي ال16. ده المعادلة الناتج بتاعها. يبقى إذا ال16 هتطلع في الأخير بتساوي 16. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.